بونجور لكل يلي عم بيشاهدوني عبر القناة على اليوتيوب. واليوم رح اقدم لكم كيف منحضر كبة اللحمة مع البرغل بالصينية. وهلأ خلونا سوا نشوف طريقة التحضير والمواد يلي منحتاجها. ولأعمل لعدد 10 أشخاص بدي أنا 3 كبايات برغل رقم 1. رح استعمل البرغل الأسمر. وكمان بدي لحمة، عندي هون كيلو و700 جرام لحمة شقف، بعدين بدي أطحنها. عندي كمان السمنة البلدي، أنا امبارح عملتها، استخرجت من الزبدة عملت السمنة، وكمان عاملة فيديو. اللي بحب يحضر السمنة بالبيت يتفرج على الفيديو ويحضره، لأنه آلية الكبة بالصينية طيبة مع السمنة. وكمان عندي صنوبر. هلا اللي ما بده يحط صنوبر في يحط لوز يقليه بالزيت، واللي ما بده يحط صنوبر ولوز في كمان ما يحطهم، ما بأثر. وكمان بالكبة انا عم بطحنها لازم غطي اللحمة بالثلج احلى ما تعطي نكهة مش طيبة. وكمان لنعطي للكبة نكهة طيبة لازم نطحن معها اعشاب، يعني شي بيعطي نكهة. انا هون عندي حبق، هيدا الحبق كنت حطيته بالفريزر، بيساوي شي 4 اوراق حبق فريش، هلا بطحنه مع اللحمة. وعندي نعنع يابس مقدار نص ملعقة كبيرة نعنع يابس. واهم شي المردكوش بالكبة، كتير المردكوش بيعطي نكهة كتير طيبة، عندي ملعقة كبيرة مردكوش. كمان للنكهة لازم نبرش حامضة على الكبة. وكمان عايز البصل، مشان بصلة وحدة لعجينة الكبة و3 بصلات لأعمل فين القلية. وأكيد مع للقلية بحاجة كمان مع السمنة رح أخلط زيت نباتي. وعلى وجه صينية الكبة قبل ما أدخلها الفرن رح أحط لها زيت زيتون. هلا بالنسبة للبهارات، انا عجينة الكبة بدي احط لها ملعقتين كبار ملح، بدي احط نص ملعقة صغيرة قرفة، وملعقة صغيرة بهار اسود. وانا كمان هون عندي رح اشعكن هن، عندي بهارات الكبة يلي بتتألف من الكمون ومن الآل سبايس ومن القرفة والنعنع اليابس. هلا اللي ما عنده بهارات الكبة المخلوطة في يستعمل بهار الحلو الناعم يلي هو آل سبايس. من بهارات الكبة انا رح احط ملعقة كبيرة ونص بهارات الكبة مع اللي ذكرتهم. واول شي بدي بلش بتحضير طحن اللحمة. لازم اطحن اللحمة، شيل كيلو منهم على جنب لاعمل العجينة الكبة، والباقي يلي هني 700 جرام لازم شيلهم للقلية. هلا اللي ما عنده مثل هيك مكنه ليطحن اللحمه في يستعمل مطحنه الطعام. وهلا رح بلش. هلا طحنت اللحمه وخلصت، بدي شيل 700 جرام لاعملهم للحشوه. هيدي 700 جرام. هلا اللي ما عنده ميزان وعنده كميه لحمه كبيره رح احط لكم هن بالكاب لإلكم قديش ال 700 جرام طلعوا لي كم كاب. هيدا اول كاب لحمه بشيله بحطه هون على جنب. بعتقد رح يطلعوا لا هذا كتير، 3 كبايات لحمه طلعوا، اذا مقدار كبايه 3 وشوي، كمان 3 وربع. وهول 3 كبايات وربع لحمه مفرومه بيعملوا لي 700 جرام. وهلا رح احطهم هول بالبراد لكفي الكبه. وهلا بدي غسل البرغل بمي مسقعه، اكيد مش مي سخنه. وهلا بصفيهم.
وبخليهم هيك منقوعين ليجي وقت افركهم باللحمه. وهلا بوقت ما بكون عم بنقع البرغل ليتش شوي بالمي رح افرم البصل للقليه. اكيد اللحمه انا حطيتها بالبراد ما بيسدل على الطاوله. وهلا صار عندي البصل جاهز لحطه بالتقلية. وهلا سوا على المطبخ. وانا هلا ولعت تحت التقلية نار قوية شي 3 ثواني تقريبا لحتى تبلش التقلية تسخن، ولحط ملعقة كبيرة سمنة من يلي انا محضرتها امبارح عشية، بس ما لحط سمنة كتير، رح اخلطها بالزيت النباتي تقريبا 1/3 الكوب زيت نباتي، وبنطر لحتى يسخنوا. بدي سقط البصل عليهم. هلا عندي انا هون سخن الزيت، صار لازم سقط البصل اللي فرمته. وبحرك البصل بقلية صينية الكبة، القلية البصل واللحمة يعني كتير مهم انه نحمر البصل قبل لحتى تعطي هالنكهة الطيبة بالكبة. يعني بننطر البصل لشوي يتغير لونه وبنسقط اللحمة عليه. وهلا فوق البصلة لحتى تتحمر عندي بسرعة لحط عليها نص ملعقة كبيرة ملح وبخلطهم ببعضهم. هلا حطينا القلية على النار، بدنا نجبل الكبة. هلا هيدي البرغل يلي انا نقعتهم بحطهم فوق اللحمة. هون اكيد البرغل شرب المي، رح فرغهم. هن 3 كبايات، بجبلهم شوي ببعضهم. هلا بدي ابرش الحامض فوق اللحمه والبرغل. هلا لحط هول المردكوش مع النعنع ومع الحبق. لحط الملح فوق منه. حط بهارات الكبة المخلوطة الجاهزة. لحط قرفة ناعم. ولحط بهار اسود. هلا رح افركهم ببعضهم وارجع اطحنهم على المكنه. وانا كل المقادير رح اكتبهم باسفل الفيديو بالعربي وبالانجليزي، يعني بصندوق الوصف. حط حبوب الثلجة فوق الكبة حتى لي ما يتغير لونه او تتغير نكهتها. وهلا رح بلش بفرمه. هلا لما احمرت عندي البصلة بدي سقط عليها اللحمة.
هلا بدي احط بهار اسود مقدار ملعقه صغيره بهار اسود، وبدي احط قرفه كمان مقدار ملعقه صغيره قرفه. وانا الملح ديجا حطيته على البصل. وانا بما انه عندي غطا للتقليه بحب غطيها للقليه لتستوي باسرع. وانا هلا من بعد ما صارت عندي اللحمه والبصله جاهزه، اكيد كانت على نار قويه، بدي نزل عليهم الصنوبر. الصنوبر مش بحاجه لحمصهم، وبقلبهم في بعضهم منيح. وهلا بطفي تحتها وبتركهم لظبط الكبه بالصينيه. وهلا من بعد ما طحنت الكبه على مكنه الكهرباء، بدي زيدها ملعقتين زيت زيتون واعجنها ببعضها، لانه اللحمه كانت كتير حمراء ما فيها دهن، شويه زيت تعطيها نكهه طيبه. هلا بفركها ببعضها. وهلا جبت الصينيه يلي بدي مد فيها الكبه. اول شي بدي احط لها زيت نباتي، تلت الكوب زيت نباتي، احنا ما تلزق الكبه بالصينيه. وبفركها بلتها كلها بالزيت مع الجوانب كمان. وهلا حد مني انا هون حطيت جاط في مي مسقعه مع ثلجه لابقى لت ايدي بالمي، لازم تكون المي مسقعه. انا ما بعرف اذا ذكرت لكم ان البرغل نقعته مش نص ساعه. هلا لما مديت قطع الكبه بلوت ايدي بالمي المسقعه وبكبس الكبه بالصينيه، بكبسها بكف ايدي. على الجوانب بنزلهم بطرف صبيعي لتحت، يعني بظبط لها موديلها لصينية الكبة. قد ما فيي بكف ايدي بدي كبسها لتلزق ببعضها وتجي كلها على فرط سماكة. وهلا بدي فرغ الحشوة، يعني اللحمة مع البصل فوق الكبة. هلا بفرش اللحمة كلها على وجه الكبة يكون كلها متساوية. هلا بلوت ايدي بالمي، مية المسقعة فيها ثلجة، لحتى لي شيل شوية كبة وقرصهم على كف ايدي، وبحطهم بصفهم حد بعضهم، بعملهم كلهم نفس السماكة. انا رح اشعكم قديش سماكة كل قرص عم برقه على كف ايدي. هلا
لما بحطه على كف ايدي بحس بسماكة الكبة. كتير مهم انه نلوث ايدنا بالمي المسقعة. هلا محل الفراغ تشيل شقف كبة، برق شقف الكبة بطرف صبيعي وبحطهم هيك، محل ما ناقص كبة بحط لهم. هلا من بعد ما غطيت لها وجهها للصينية بالكبة بلت ايدي بالمي المسقعة يلي فيها تلجة، وبكبس الكبة قد ما بقدر بكف ايدي. بدي اكبس منيح على الكبة. اذا حسيتها محل ما غطيت منيح بشيل شقفة كبة وبحطها. هلا جوالي بصينية الكبة بصير نيزلهم بطرف صبيعي لتحت لياخد الشكل المرتب. برجع بكبسها منيح بايدي. هلا فضل عندي شوية كبة، أنا هلا رح أعملهم مثل أراس الهمبرجر وأشويهم شوي بالفرن. هلا بدي بلش بقطع الصينية، تقطيع الكبة. وهلا من بعد ما خلصت تقطيع صينية الكبة بدي احط لها زيت الزيتون. هون عندي انا نص كباية زيت زيتون، بحط شوي بالنص هيك وبرجع بجرب احطهم على وجهها شوي وشوي. وهلا بدخلها على بالفرن على حرارة 420 فرنهايت على الرف اللي تحتها لمدة 40 دقيقة. بس أول شي بدي غطي لها وجهها بالسانيتا.
هلا انا لغطيها بورقه سانيتا لحتى لي شوف صينيه الكبه اطرافها صاروا مثل ناشفين دابغين على لون بني. ساعتها بكشف الصينيه وبدير النار من فوق لحمر لها وجهها وبشيلها. هلا رح ادخلها الفرن. انا الفرن عندي صار حامي. وهلا خلصت اخبز الكبه. اخذت معي ساعه بالفرن. خليتها مغطيه لمده نص ساعه وبعدين تركتها لمده 15 دقيقه واخر 10 دقايق درت النار من فوق لحمرت لها وجهها. بس في شي بدي لكم عنه انه انا استعملت صينيه مش الصينيه المقياس المضبوط. هو لازم الصينيه قياسها 36 لهالمقادير هيدي بيطلعوا على القد. وان شاء الله تكون نالت اعجابكم. جربوها كتير مع صينيه الكبه. طيب سلطه لبن وخيار وثوم ونعناع يابس كتير طيبه. باي باي.